السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبائي وأصدقائي في كل مكان، أحباء ملعب الهداف، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات ملعب الهداف. في دقيقتين كده في عجالة. الناس كلها اللي بتتكلم على النادي الأهلي امبارح إنه لعب مباراة سيئة، قبل ما نتكلم على النادي الأهلي ونقول مباراة سيئة، أنت اتفرجت على الماتش كويس ولا لأ؟ بمعنى، طيب قبل بس ما نخش في المعنى ونقول الكلام المهم اللي هنتكلم فيه ونقول النادي الأهلي فعلا لعب مباراة جيدة امبارح ولا لأ، يا ريت تدوس لايك، تشترك في القناه، تفعل الجرس عشان يوصلك كل جديدنا. معاك محمد الصيفي من ملعب الهداف. اهلا وسهلا بيك في حلقه من حلقات ملعب الهداف. نتكلم بقى في الاهلي. النادي الاهلي امبارح لعب مباراه جيده جدا. للي شايف غير كده يبقى هقول لك ان انت ما خدتش بالك من حاجات النادي الاهلي ما عملهاش طوال الفتره اللي فاتت. النادي الاهلي لعب من العمق. النادي الاهلي كان بيباصي وانتوهات في قلب الملعب، كان بيخترق من العمق، في تسديدات على المرمى، في لعب من الاطراف، في اكتر من 10 12 15 ركنيه ما استغلناهاش. ليه ما استغلناهاش؟ مش عشان احنا سيئين، عشان خاطر احنا ما عندناش راس حربه صريح. كهربا مش راس حربه صريح. كهربا تقدر تحطه على الطرف تستغله في ان هو بمهاراته وسرعته يقدر يعمل لك الفارق، لكن انت خرجته وسبت حسين الشحات. وحسين الشحات انا من رايي ان هو كان المفروض يرتاح المباراه ديت، لان حسين مجهد الفتره اللي فاتت، عمل مجهود كبير جدا في بطوله افريقيا، واحنا بصراحه المفروض نريح شويه ناس. وبينه وبينكم يعني هو هتبقى طعمها حلو قوي لما يبقى من الزمالك الدرع، ونبقى من الاخر كده النقطتين اللي هيبقوا ناقصين لنا مثلا ان شاء الله بعد مباراه الاسماعيلي والاتحاد ان شاء الله نكسبهم باذن الله، يعني ان شاء الله يعني هيبقى المباراه حلوه قوي بتاعت الزمالك. هيبقى في حافز ان انت تكسب وتاخد الدرع او تاخد الدوري، والزمالك هيبقى اخر مباراه فيها ان انت تاخد بيها الدوري. هيبقى شكلها حلو وهيبقى طعمها احلى. تمام. فنرجع تاني لمرجوعنا ان النادي الاهلي لعب مباراه جيده. كولر ادار المباراه كويس جدا. تاو في اخر ربع ساعه كان مش كويس، لكن كان كويس طول المباراه، بيتحرك كويس. كريستو لما نزل شاط له واحده والثانيه ولعب كويس. وكريستو انا شايف انه ياخد اكتر من كده، المفروض انه ياخد اكتر من طاهر الفتره اللي جايه، على الاقل 3 4 5 مباريات اللي جايين دولت كريستو يلعب اساسي. ده انا وجهه نظري. وتاو ممكن تلعبه راس حربه وكهربا تحطه على الطرف. الشحات تنزله الشوط الثاني تلعبه رقم 10 مطرح قفشه، هيديك برده لان الشحات بيعرف يقف على الكوره كويس قوي. النادي الاهلي والله العظيم يا جدعان، النادي الاهلي لعب مباراه كويسه جدا، ولكن علي ماهر موقفهم ومرصصهم طوب. فيعني واحد مرصص اللعيبه طوب هيعملوا ايه؟ يعني هيعملوا لهم ايه؟ واحنا اكتر من 3 4 كور امبارح في العارضه، هدف جه واتحسب اوفسايد، وهدف ليهم اتحسب اوفسايد. معنى كده ان كانت المباراه كويسه وجيده وما فيهاش اي مشاكل. بس في ناس يعني مش عايز اقول ان هي ممكن تكون مريضه نفسيا، مش ما بتشوفش كوره كويسه، ما اعرفش. فده كان رايي في مباراه النادي الاهلي وفيوتشر. للي بيشوفنا لحد دلوقتي يقول لي رايه في كومنت، اشترك في القناه وفعل الجرس، ما تنسانيش. دعمك هستمر، وبدون دعمك اكيد هختفي. كان معاكم محمد صيفي من ملعب الهداف، حبايبي، اخوكم في الله. السلام عليكم.